مرحبا أصدقائي، اليوم عنا استعراض جهاز سبارك 6 من شركة تكنو، أحد الأجهزة الممتازة والمميزة واللي بيحمل مواصفات أيضا مميزة مقارنة مع السعر. أنا محمد وهذه حلقة جديدة من استعراض الهواتف. بالبداية خلينا نشوف شو في داخل علبة السبارك 6. أول شي رح تحصل عليه من الشركة هي الكفالة على الجهاز. داخل البوكس رح يكون موجود الجهاز طبعا نفسه، وأيضا كفر للحماية ودبوس لنزع الشريحة، بالإضافة للشاحن وكابل الشحن اللي هو من نوع مايكرو USB، وأيضا سماعات 3.5. خليني هلأ أخبركم عن مواصفات جهاز السبارك 6. الجهاز رح يجي بتصميم أنيق وعصري، وبيجي بشاشة كبيرة بدقة ال HD+ وبحجم 6.8 إنش. كألوان وسطوع تعتبر جيدة، ورح تعطيك تجربة ممتازة لمشاهدة المحتوى وحتى الألعاب. من جهة اليمين رح يكون عنا زر رفع وخفض الصوت بالإضافة لزر الباور. من جهة اليسار عنا مكان إدخال شريحة الاتصال، وأيضا عنا مكان أيضا لإدخال شريحة اتصال إضافية وبطاقة ذاكرة خارجية، يعني فيك تستخدم بطاقتي اتصال وأيضا بطاقة ذاكرة خارجية بنفس الوقت. من الأسفل عنا منفذ الشحن، وأيضا عنا منفذ السماعات 3.5. تكنو مع سبارك 6 دمجت سبيكر مع سماعة المكالمات. على ظهر الجهاز في عنا البصمة وأداءها كان جيد جدا. لو رجعنا للحديث عن الواجهة الأمامية للجهاز، فالشاشة الكبيرة لسبارك 6 تركت المجال أنه يكون في عنا كاميرا أمامية بزاويتها، وهي بدقة 8 ميجا بكسل مع فلاش لصورة أفضل بالظروف الإضاءة المنخفضة. أما الكاميرا الخلفية فهي 4 كاميرات بجانبها فلاش رباعي، والدقات هون عنا مختلفة، فعنا عدسة رئيسية بدقة 16 ميجا بكسل، أما العدسات البقية فهن بدقة 2 ميجا بكسل للتركيز وللتقريب. الكاميرا بتدعم تقنية ال HDR. الأداء الخاص بالجهاز يعتبر ممتاز، كونه بيحمل معالج من ميديا تك هو الجي 70 سمان النواة، بجانبهم مساحة تخزين داخلية 128 جيجا بايت، وأيضا سعة رام أو حجم رام 4 جيجا بايت. فتجربة الألعاب تعتبر جيدة جدا مقارنة مع سعر الجهاز. نظام تشغيل سبارك 6 هو أندرويد 10 مع واجهة المستخدم الخاصة بتكنو الهاي او اس. بطارية جهاز سبارك 6 بحجم كبير وممتازة، ونحن هون عم نحكي عن بطارية بسعة 5000 ملي أمبير، يعني رح يكون معك نهار كامل من الاستخدام. أيضا قدرة الشحن هي بقدرة 18 واط، وهيدي قدرة ممتازة لإعادة شحن الجهاز. المواصفات اللي شفتوها والرائعة مقارنة مع السعر المميز، شو رأيكم فيها؟ وأيضا شو رأيكم بشكل عام بجهاز سبارك 6؟ يا ريت تشاركوني رأيكم بصندوق التعليقات. كمان ما تنسوا الاشتراك بالقناة وتفعيل الجرس لحتى يوصلكم كل شي جديد، وتشاركوا هيدي الحلقة مع أشخاص مهتمين بالهواتف الذكية. أنا محمد، وبشوفكم بمراجعات الجديدة. إلى اللقاء.